السلام عليكم. في الفيديو ديالي ان شاء الله غادي نوجد معكم بيتزا. جوج الانواع البيتزا، بيتزا بفواكه البحر وكذلك بيتزا بفرomاج دو شيفر وموتزاريلا بعجينه وحده. غادي نبداو بالمقادير ديال العجينه. اول حاجه انا عندي هنايا جوج كيسان ونص ديال الفورس، تقدروا تضاعفوا الكميه طبعا على حسب الرغبه ديالكم. غادي نحتاج الخميره ديال العجين، تقريبا عندي معلقه كبيره ديال الخميره. غادي نحتاج معلقه ديال السكر. غادي نحتاج كذلك لي زورب دو بروفانس، الاعشاب المنسمه، وغادي نحتاج الباسيليك، وكذلك غادي نحتاج الملحه وزيت المائده. هذا فيما يخص العجينه. وبالنسبه للصلصه ديال البيتزا غادي نحتاج عندي بصله وحده مقطعه على هذا الشكل، غادي نحتاج جوج روز ديال الثومه، غادي نحتاج جوج مطيشات صغار. في العطريه غادي نحتاج شويه ديال التحميره، شويه السكينجبير، البزار والملحه. غادي نحتاج لا طوماط كونسونطري جوج معالق كبار. غادي نحتاج البودره الثوم، تقدروا تستغناو عليها الا ما بغيتوش، تكتفيو بس بالدروس ديال الثومه. غادي نحتاج كذلك شويه السكر. غادي نحتاج زيت المائده. هذا فيما يخص لاصوص. بالنسبه لفواكه البحر غنحتاج شويه ديال الكروفيت، شويه ديال الليمون بوزروك، وشويه ديال الكالامار. انا ديجا عندي في المجمد. غادي نحتاج كذلك للزين، غنحتاج قطع ديال الفلفله مقطعه على هذا الشكل هذا، كذلك راه موجودين عندي في المجمد. راه انا ديجا دايره لكم فيديو على الاحتفاظ ببعض انواع الخضروات في المجمد. غادي نحتاج فرomاج ديال موتزاريلا غابي. غادي نحتاج الفرomاج ايمونتال والشيدار. وغادي نحتاج لو فرomاج دو شيفر مقطع على دوائر على هذا الشكل هذا، وكذلك موتزاريلا مقطع على هذا الشكل دوائر. وغادي نحتاجو الزيتون التزيين كذلك. وبالنسبه لاصوص راه نسيت ما ذكرتش لكم راه غادي نحتاج كذلك معلقه ديال المايزينا ديال النشا. فيما يخص الصلصه اللي غادي نحضر، غادي نوريكم جميع الخطوات في الفيديو ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بالعجينه، نبداو على بركه الله. غادي نبداو بالعجينه. انا في العجان درت الخماره ديال الخميره، زدت عليها شويه ديال الماء دافي، وغادي نضيف باقي المكونات. غادي نزيد الملحه، شويه ديال السكر، غادي نزيد كذلك زيت المائده. تقريبا غادي ندير جهد معلقه حتى معلقه ونص ديال الزيت، معلقه كبار. غادي نضيف الطحين ديالنا ديجا غربلتو. غادي نضيف الاعشاب المنسمه والباسيليك. غادي نعجن العجينه ديالتي وغادي نوريكم الشكل النهائي. من بعد ما ساليت العجينه حطيتها في هذا لو صالادي هذا، درت عليه شويه ديال زيت الزيتون. انا تقريبا راه خليتها شي 7 دقائق لحقاش خصها ترتاح، خصها تعجن مزيان وتدلك مزيان حتى تجي خفيفه على هذا الشكل هذا. غادي نخليها ترتاح وغادي نحضر وغادي نحضروا الصلصه ان شاء الله. بالنسبه لاصوص طوماط باش غادي ندهن لي بيتزا ديالي، انا درت هنايا مطيشه مع البصله مع الثومه. غادي وزدت كذلك عليهم شويه ديال زيت الزيتون وواحد 4 كاس ديال الماء. غادي نطحن جميع هاد المكونات وغادي نوريكم شنو غندير من بعد ما خلطت جميع العناصر اللي هي مطيشه والبصله والثومه، زيت الزيتون، وكذلك 4 كاس ديال الماء اللي زدت. يعني هادشي باش غطيب لاصوص ديالنا. ما غاديش نزيد الماء ولا غنزيد شي حاجه اخرى، غنضيف فقط العطريه. عليها قلت لكم هاد الصلصه فعلا رائعه، تتوجد دغيا وتتجي زوينه وبخاتيك، يعني كلشي تطحنيه مره واحده. غادي نضيف التوابل كلها اللي ذكرت معكم في بدايه الفيديو. بالنسبه لبودره الثوم تقدروا تستغناو عليها الا ما بغيتوش، تكتفيو بس بدروس ديال الثومه. غادي نضيف كذلك طوماط كونسونطري او مطيشه ديال الحك. وبالنسبه لي زورب دو بروفانس ومايزينا غادي نزيدهم حتى الاخر. ملي غتوجد لاصوص ديالي غادي نوريكم شنو غادي ندير. غادي نخلي لاصوص طوماط ديالتي طيب.
على نار مهيله، تقريبا نخليها بين 20 حتى 25 دقيقه وغتكون واجده. اللي غادي توجد لاصوص ان شاء الله غادي نوريكم شنو غادي ندير من بعد ما وجدت لاصوص طوماط. غادي نضيف عليها المايزينا اللي وريتكم في البدايه ديال الفيديو باش تعقد واحد شويه. غادي نضيف عليها الاعشاب المنسمه والباسيليك. غادي نخليها تقريبا واحد 3 ديال الدقائق حتى 4 دقائق وغادي نطفي عليها. بالنسبه لفواكه البحر والفلفله، انا درت مقيله درت فيها شويه ديال زيت الزيتون. غادي نضيف فواكه البحر اللي عندي، راه تقريبا غير واحد 3 دقائق، يعني غير باش تشحر واحد شويه. ومنين نديروها في البيتزا تجي لذيذه. غادي نضيف عليها رشيشه ديال البزار، كذلك رشيشه ديال الملحه، غير باش تجي بنينه. ملي نحطوها فوق البيتزا صافي فقط لا غير. يعني راه غنخليها غير واحد 3 دقائق 2 دقائق 3 دقائق وغادي نزولها. وغادي ندير نفس العمليه مع الفلفله. من بعد العجينه ديال البيتزا ما وجدات، انا غادي نرش شويه ديال الدقيق في لو بلو دو طرافاي. يعني العجينه راه خصها تخمر مزيان، خصها ترتاح باش تجيكم زوينه. انا غادي نطلقها، غنحطها في لي بلاك اللي غيدخلوا الفران وغنوريكم شنو غندير من بعد. من بعد ما طلقت العجينه ديالي ودرتها في هاد الصينيات هادو اللي تدخلوا الفران، انا كما قلت لكم وحده غادي نديرها السيفود وحده غادي نديرها بفرماج دو شيفر والموتزاريلا. غادي نبدا بالزين ديالهم. كما قلت لكم طلقت العجينه، تقبتها بالفرشيطه، درت لاصوص طوماط اللي وجدنا مع بعضياتنا في خلال الفيديو. غادي نضيف الجبن ليمونطال عليهم بجوج، كميه مناسبه، وغادي نبدا بالتزيين. غادي نستمر على هذا الشكل هذا. غادي نزين لي غادي نزين البيتزا ديالي وغادي نوريكم الشكل النهائي قبل ما ندخلهم الفران. هذا هو الشكل ديال البيتزا ديالي بعد ما انتهيت من التزيين ديالهم. هذه البيتزا اللي غير بالموتزاريلا والفرماج دو شيفر. ضفت عليها الزيتون وكذلك في الاخير زدت عليها جبن الموتزاريلا محكوك. هذه البيتزا ديال السيفود. كذلك ضفت عليها ليمونطال، درت لها الشيدار، وكذلك ضفت عليها شويه ديال الفرماج غابي، شويه ديال الموتزاريلا غابي من الفوق. غادي نزيد عليها واحد الخطيطه ديال زيت الزيتون. وغادي ندخل البيتزا ديالي الفران. انا ديجا سخنته على درجه حراره 210. الفران خصو يكون سخون بزاف باش نحضروا البيتزا. غادي ندخلهم تقريبا مده ربع ساعه وغادي نوريكم الشكل النهائي ملي غادي يوجدوا ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديال اليوم. بيتزا بفواكه البحر تجي على هذا الشكل هذا. كذلك بيتزا بلو فرماج دو شيفر وموتزاريلا. هذا هو شكل النهايه البنات. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم والبيتزا ديال اليوم يكونوا عجبوكم. فعلا البنات العجينه تجي زوينه ولاصوص كذلك. انا هذه لاصوص المعتمده عندي. انا راه ديجا دايره معكم فيديو سابق على لي بيتزا. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساونيش بلي جيم بلي كومونتير. البنات اللي ما مشتركينش في القناه ديالي يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله والى اللقاء.